ولاد حومتي من الاول معناها، وكل ما فماش حتى واحدة تسوق في القصرين كنا هكا. بعديك قصيت. هي من القصرين وانا من حي تضامن معناها، وبالرغم هذا معناها البعد نتاع المسافات ال roller تعرفك برشا عباد، قوي لك في ال préparation physique نتاعك، ويخلي لك ال physique نتاعك ديما حاضر à tout moment. نرينيو في المنزه، نرينيو في ال lac، نرينيو نعلموا في الصغار، نشاركوا في الغرام نتاعنا مع الصغيرات. هذاك هو. معناها فما حتى نساء كبيرة راهو غرامها كيف من هكا يجوا يترينيو معناها، يجوا عباد بصغارهم تجي هي وصغارها، صغارها ينفقوها باش تعمل roller اول مرة في حياتها، تعمل roller وتولي تدور هي وصغارها. من فرنسا من المانيا كلموني زاد توانسة يسكيتيو معناها، كانوا في تونس يسكيتيو وخرجوا لبرا معناها لل Europe، وبقاو معناها الغرام متواصل. في واقعنا تو الفاسد اكثر من اللي مش فاسد معناها، donc sport يبعدك على كل شيء. والله من الصغرى، من اللي احنا صغار بدينا وحدنا في الحومه احنا والاصحاب وكل شيء، نبداو بشوي بشوي تعلمنا، من بعد تواصل الغرام ولينا ديما نخرجوا نتلموا des groupes، وديما نخرجوا بال roller ندوروا في البلايص الكل وهذاك. وانت غرام؟ وانت بنت؟ انا بديت عمري 12 سنة كا بديت مع اولاد حومتي من الاول معناها، وكل ما فماش حتى واحدة تسوق في القصرين كنا هكا. بعديك قصيت. هي من القصرين وانا من حي تضامن معناها، وبالرغم هذا معناها البعد نتاع المسافات ال roller تعرفك برشا عباد، انا زاد نعرف برشا عباد من بلدان العالم الكل، من تونس à part معناها الولايات اللي عندنا في تونس برشا، من ليبيا من فرنسا من المانيا كلموني زاد توانسة يسكيتيو معناها، كانوا في تونس يسكيتيو وخرجوا لبرا معناها لل Europe، وبقاو معناها الغرام متواصل. يشوفوا انا زاد نهبط des vidéos، ما كنتش قبل انا ملي مغروم من صغرى معناها، كنت ديما نلعب skate انا وصحابي، لكن عمري ما جات لبالي باش نصور des vidéos معناها ونهبطهم على انستغرام ولا على تيك توك. فما مرة جاوا اولاد من ليبيا نقدم لهم تحية، الاولاد حما ومعتز والاولاد الكل، جاوا لتونس قداش من مرة وتقابلنا، وهما بشوي بشوي بداوا يصوروا معناها في des vidéos لهنا، وانا بديت نصور معاهم، ومن بعد بداوا يغرموا فيا وليت نهبط على تيك توك على انستغرام. بديت بشوي بشوي نتعرف، وتوا عندي شوية فانات على تيك توك وعلى انستغرام، وقاعدين متواصلين في الغرام نتاعنا، ونحبوا نوصلوا الغرام نتاعنا لاكثر عدد ممكن من العباد. احلاه ال sport هذايا على الاخر، فهمتني هكا. باش يعاون ال sport هذايا؟ يعاونك في ال physique الكل، يخدم ال physique الكل معناها، يخلي لك ال physique نتاعك ديما حاضر، يقوي لك في ال préparation physique نتاعك، ويخلي لك ال physique نتاعك ديما حاضر à tout moment. عملتوا des compétitions؟ والله مش عملنا des compétitions، احنا في تونس الساعة sport هذايا ما تعطيناش. لا مش ما تعطيناش، sport هذايا في تونس ساعة محقوره على الاخر. وكيفاش نفسر لك معناها، هي déjà les sports الاخرين معناها في تونس مش لاهية بهم الدولة، كيما الكورة كيما ال boxe كيما برشا حاجات، فما بالك skate اللي تسمى برشا حاجات اخرين، برشا des sports des activités في تونس ماهمش لاهيين بهم، à part skate معناها اللي هي تسمى في تونس سمة جديدة، لكن هي معروفة في العالم من الثمانينات ومن السبعينات، لكن تونس تو ماهيش عامله حتى جامعه نتاع الرياضة هذه، ماهيش عامله حتى جامعه، ما فماش حتى جمعيات، فما presque زوز ولا ثلاثة جمعيات في تونس اللي يعلموا صغار، وانا كنت في واحدة منهم. كونت انا واربعة من اصحابي جمعية، وتوا انفصلت وعملت جمعية اخرى وحدي. كنا نرينيو في المنزه، نرينيو في ال lac، نرينيو نعلموا في الصغار، نشاركوا في الغرام نتاعنا مع الصغيرات. هذاك هو. معناها فما حتى نساء كبيرة راهو غرامها كيف من هكا يجوا يترينيو معناها، يجوا عباد بصغارهم تجي هي وصغارها، صغارها ينفقوها باش تعمل roller اول مرة في حياتها، تعمل roller وتولي تدور هي وصغارها ويخرجوا وحدهم، فهمت، يعملوا défoulement كل اخر جمعه ولا اللي هو. هذاك هو. والدولة مش لاهية بينا جملة. حاسلو حتى skate park هذايا فما اختصاص في ال roller اسمه ال agressif، هذا يتعمل في بلاصة معناها spéciale تسمى skate park، هكا تبدا طالعه فيها des rampes وفيها كل شيء، تسمى skate park. في تونس حنا واحد بركة في المرسى ومكسر، فما groupe اسمه Skate Life Make Life، ما نعرفش الجنسية نتاعهم شنو، لكن من برا ماهمش توانسة، مشاو لليبيا عملوا skate park مازالوا كيكملوه، وجاوا لسوسه زاد عملوا skate park اخر، وتوا وصلوا للمرسى قاعدين يخدموا في skate park اخر. ان شاء الله ربي يوفقهم ويعطيهم الصحة، بالرغم معناها المجهودات اجنبية ماهيش تونسية، ويعطيهم الصحة. نشجعوا الشباب الكل باش يعملوا اي activité sport، حتى ال roller زاد نشجعهم، خاطر تخدم لك بدنك الكل، ال physique كل، معناها ديما تكون actif، تولي ماذا بيك تستنى فك اللحظة باش تخرج وقتاش تلعب skate انت وصحابك، تستنى اللمة وقتاش باش تتقابلوا انت وصحابك. كهو. اصل كي تعمل sport معناها مش كان هذا، اي sport en général معناها يبعدك على الفساد. راه النقطة هذه واضحة برشا. راه هو sport بصفة عامة يبعد على الفساد، خاطر راكي تشوفي معناها déjà في واقعنا تو الفاسد أكثر من اللي مش فاسد معناها، donc sport يبعدك على كل شيء معناها. ايه انتم تقراو؟ انا نخدم، كملت القراية وعملت formation، توا نخدم. تخدم بال formation اللي قريت؟ اي. وانت مازال تقرا؟ نقرا deuxième année faculté sport spécialité تايكوندو، عندي 12 سنة نترينا تايكوندو معناها وكل، شاركت في بطولات. تحية للقصرين، لجمعية القصرين. تصور انه طموحك شنو طموحك وقت اللي تتخرجي وتكملي قرايتك؟ salle de sport. salle de sport. ما فيش salle de sport، entraîneur نتاع تايكوندو ما فيهاش هذيك. تاع foot زاد، تريني foot زاد في ال foot. ايه ريني في ال foot زاد في الصغيرات معناها الكل. ما شاء الله عليكم، ان شاء الله ربي ينجحكم. صحة.